بسم الله الرحمن الرحيم. لو أننا سألنا أي إنسان عادي ما هو الدين، لأشار لمعاني الإيمان بألوهية ونبوة ووجود نص يعتقد أنه موحى به، بالإضافة لعبادات وقربات وما شابه. على أن مفهوم الدين لم يكن بهذا الشمول عند بعض دارسي الأديان، ونلاحظ أن الدكتور محمد عبد الله دراز في كتابه القيم الدين جعل البحث الأول منه فقط في تحديد معنى الدين، وأخذ حوالي 25 صفحة من مساحة الكتاب، نقل فيه تعريفات للدين عن علماء غربيين وعلماء مسلمين. ما هي العناصر الأساسية التي ينبغي توفرها حتى نقول إن هذا دينا وهذا ليس بدين؟ لو غابت فكرة الألوهية مثلا وحضرت الطقوس، هل يمكن عد هذا النسق دينا؟ الحقيقة أن عدم الاتفاق على تعريف معنى الدين جعل البعض لا يعرفه أصلا، ليقع في مطبات أثناء معالجاته لقضايا الدين. فنرى ميرسيا إليادي مثلا، وهو أحد أبرز علماء الأديان المعاصرين في الغرب، له كتب متعددة مثل كتاب المقدس والعادي، وفي كتابه هذا لم يعرف ميرسيا إليادي الدين، فخلط بين الديانات والفلسفات، ولم يظهر فاصلا بين الدين وبين التدين، فاختلطت الأمور. وبمثل هذه المعالجات تتولد لدينا أديان لا حصر لها، فالإسلام مثلا غدا إسلامات متعددة، وقد لاحظنا مشروعا غير بريء له نشاط في هذا المجال طبع العديد من الكتب حملت عناوين من هذا النمط، مثل إسلام المتكلمين، وإسلام المجددين، وإسلام المصلحين، إسلام الساسة، إسلام الفقهاء، الإسلام العربي، الإسلام البدوي، الإسلام الآسيوي، وإسلام الأكراد، وما شابه ذلك من الترهات. كانت هذه المقدمة الأولى، وسأنتقل الآن للمقدمة الثانية، وهي تتعلق بمفهوم تعدد الأديان وتعايش أتباعها. يقول الله تبارك وتعالى: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. ولأن سنة الله اقتضت ألا يكون البشر كلهم مؤمنون بدين واحد، فقد تعددت الديانات التي يدين بها هؤلاء البشر، والإنسان حين يعتنق دينا فهو يعتقد صحته، والاعتقاد كما نعلم هو تصديق جازم لا تدخله نسبية ولا شك. ومن هذا المنطلق فطبيعي جدا أن يعتقد أتباع كل دين أنهم على حق وأن ما سواهم على باطل، لأن الاعتقادات أصلا مختلفة. وإذا كان الحال كذلك، فكيف سيتعايش هؤلاء الأتباع فيما بينهم؟ تثبت المسيرة التاريخية أن التعايش مع عقيدة الأحقية هذه ممكنة، ولطالما شرعت أنواع من الزواج وحل المطعومات عند أتباع الأديان المختلفة. وحتى الحروب التي نشأت فقد كانت دوافعها سياسية، أرادت استدعاء الدين لإطفاء مشروعية، أو أنها حصلت بتحريش من الاستعمار لإحياء النزاعات والتمكن من رقاب المتصارعين. تخيل معي أن الإسلام مثلا حين قال بصحة زواج النصرانية أو اليهودية، فقد ميز بين مستويين: مستوى عقيدة الزوجين، فكل منهما يعتقد عدم صحة عقيدة زوجه، وبين مستوى التعايش كزوجين في بيت واحد يتعاملان بالمودة والرحمة فيما بينهما. وكخلاصة، أردت الإشارة في هذه المقدمة لكون تعدد الأديان واقعا لا يمكن مسحه، ولكون قضية التعايش لا تقتضي جورا على العقيدة حتى تتحقق. لأنتقل الآن إلى مفهوم التعددية الدينية كمصطلح مختلف تماما عن مفهوم تعدد الأديان. وقبل البدء أحب الإشارة إلى أني سأعتمد في عرضي لهذا الموضوع بشكل رئيس على كتاب الدكتور أنيس طه، والذي يحمل اسم التعددية الدينية رؤية إسلامية. التعددية الدينية تعريب لمصطلح Religious Pluralism نشأ في الغرب، وبالرغم من غموض هذا المصطلح غير أنه وجد قبولا عالميا بعد مؤتمر الفاتيكان في 1962-1965. ويعرفها جون هيك بأنها وجهة النظر القائلة بأن الأديان العالمية إنما هي بمثابة تصورات وأفهام متنوعة واستجابات مختلفة للحقيقة النهائية المطلقة أو للذات العليا من خلال ثقافات الناس المختلفة. وبمعنى آخر، فجميع الأديان مظاهر شكلية لحقيقة واحدة، فكلها سواسية لا فضل لأحدها على الآخر. وهذا هو المفهوم الشائع للتعددية الدينية اليوم. فالمساواة المطلوبة تعني أن كل دين يساوي الأديان الأخرى بنسبة امتلاكه من الحقيقة وفيما يعتريه من نقص، دون احتكار أي دين للحقيقة كاملة.
وبذلك يتجلى المفهوم الحقيقي للتسامح، لأن التسامح القديم الذي يقر بتعدد الأديان وبحق أتباعها في اعتناق معتقداتهم بما فيها امتلاكهم للحقيقة المطلقة، بالرغم من تعايشهم الحسن مع أتباع الديانات الأخرى، لم يعد من الممكن تسميته تسامحا، بل هو تعصب منظم. فالتسامح الإيجابي لا بد له من الإقرار بنسبية الأديان في امتلاك بعض الحقيقة لا كلها. فيتوجب على المسلم أن يعتقد أن دينه فيه نسبة من الصحة ونسبة من النقص، ويتوجب على المسيحي أن يقول ذات الشيء، وهكذا عند بقية الأديان. والحقيقة أن نشوء فكرة التعددية الدينية في السياق الغربي كانت له أسباب وبدايات تشكل تطورت عبر كتابات المؤرخ الديني الكندي ويلفريد كاونتل سميث في كتابه نحو نظرية لاهوتية عالمية في عام 1981، حيث ناقش ضرورة إيجاد نظرية لاهوتية عالمية تكون أساسا مشتركا للتعايش السلمي بين الأديان. ثم نضجت هذه النظرية عبر كتابات جون هيج الذي ألف أكثر من 30 كتابا كلها لتأصيل وتفسير نظريته عن التعددية الدينية. وتبدو ظاهرة التعددية الدينية أساسا أنها ظاهرة بروتستانتية، ثم التحقت بها الكاثوليكية في أوائل ستينيات القرن العشرين، فكأنها في المحصلة قضية مسيحية خالصة لأنها سادت في المجتمعات المسيحية. والحقيقة أنها لم تكن قاصرة على المسيحية، فثمة ما حدث بشكل مشابه في الهند، حيث ظهرت في أواخر القرن الخامس عشر من خلال أفكار كبير وتلميذه غورو ناناك مؤسس الديانة السيخية، التي كانت محاولة لدمج الهندوسية والإسلام. وكذلك كان رام موهان راي الذي توفي 1833 وهو مؤسس لحركة المجتمع الإلهي الذي كان هندوسيا وكان يقتنع بوحدانية الإله وبتساوي الأديان كلها. وبعده جاء صوفي من بنغلاديش واسمه سيري راما كريشنا، وتوفي 1886 تقريبا، وتحول بين عدة أديان، بدأ هندوسيا ثم انتقل إلى الإسلام إلى المسيحية ثم عاد إلى الهندوسية، وانتهى إلى أن الاختلافات بين الأديان لا معنى لها، وعليه فالتحول الديني برأيه لا مبرر له لأنه مضيعة للوقت. وحتى المهاتما غاندي كان يرى تساويا بين الأديان كما سيأتي معنا. وأما التعددية الدينية في العالم العربي والإسلامي فهي جديدة ودخيلة تسربت مع تسلل أفكار الغرب عموما من خلال كتابات بعض الصوفية الغربيين مثل رينيه جينو، عبد الوحيد يحيى، وفيرث جوف شون، عيسى نور الدين أحمد، حيث كانت كتاباتهم حافلة بالأفكار والأطروحات التي تمثل منهلا من مناهل الاتجاه التعددي، أو من خلال الشخصيات الشيعية كعبد الكريم سروش صاحب كتاب الصراطات المستقيمة، وسيد حسين نصر وهو صاحب نظرية في التعددية الدينية طرحها في قالب سماه الحكمة الخالدة، معتبرا أن الانتساب لأي دين أو الإيمان بأي دين والعمل بمقتضى شريعته فكأنه عمل بجميع الأديان، فالأديان بنظره متعارضة في الشكل غير أن جوهرها واحد. وحين نصل إلى اتجاهات التعددية الدينية كما عرضها أنيس طه في كتابه نجدها 4: الاتجاه الإنساني العلماني، الاتجاه اللاهوتي العالمي، الاتجاه التوفيقي أو التلفيقي، والحكمة الخالدة. وسنعرض اليوم للاتجاه الأول وهو الاتجاه الإنساني العلماني. في هذا الاتجاه يعد الإنسان محور هذا الكون ومقياس الأشياء كلها، فقبل محورية الإنسان كانت المحورية للإله أو للوحي، فيقيس الناس تصرفاتهم على ما ارتضاه الإله. عندما تحولت المحورية للإنسان صارت الأفعال تعرض على الإنسان وذوقه، فيحكم أن هذا عدلا وهذا ظلما، بما في ذلك الإله وأفعال الإله، فيمكن للإنسان أن يقرر أن أوامر الوحي حسنة أو قبيحة وهكذا. وينقسم هذا الاتجاه إلى فكرتين: الفكرة الأولى محورية الإنسان في المبدأ والغاية. تتمثل هذه الفكرة في أن القيم الإنسانية هي المعيار الوحيد لكل الأشياء، بما فيها الإيمان بإله وبوجوده، فما ينفع الإنسان حسب التجربة يؤخذ به وما لا ينفع يترك. ومن أهم القيم الإنسانية في العصر الحديث هو التسامح، فكما أن الديمقراطية تقتضي المساواة التامة بين أفراد الشعب على اختلاف ألوانهم وأجناسهم وأديانهم في الحقوق والواجبات، كذلك فإن التسامح المطلوب هو التسامح الإيجابي الذي يقر بنسبية
امتلاك الحق وورود الباطل في معتقدات الأديان. وقد ظهر في هذا الاتجاه دعوات إلى وجود فكرة الديانة العامة أو الشعبية ترتكز على العواطف الاجتماعية بدلا من المعتقدات المجردة التي تمثل الجانب الحقيقي عند جميع الأديان التقليدية. وشبيه بذلك فكرة ديانة البشرية التي حاول تأسيسها أوغست كونت، حيث لاحظ كونت أن الدين مفيد من الناحية البراغماتية حين قارن بين المجتمعات المتدينة والمجتمعات غير المتدينة، فحجم التكافل الاجتماعي في المجتمع المتدين أعلى منه في المجتمع غير المتدين، وكمية الجرائم في المجتمع المتدين أقل منها في المجتمع غير المتدين. وطالما أن الدين مفيد مصلحيا من هذه الناحية فليكن هنالك دين، لكن يجب أن يكون هذا الدين منبت الصلة بالميتافيزيقيا، فليكن الشخص المقدس في هذا الدين إينشتاين مثلا، وليكن العيد السنوي ذكرى ولادة المخترع الفلاني، وهكذا حتى نشكل ديانة البشرية أو ديانة الإنسانية. أما الفكرة الثانية في هذا الاتجاه فتتمثل بالقول أن العلمانية هي أساس التعايش السلمي بين الأديان، ويسعى هذا الاتجاه العلماني إلى تحقيق التعايش السلمي بين الجماعات الدينية المختلفة. عرف هارفي كوكس الذي يعد من أهم اللاهوتيين المسيحيين العلمنة بأنها هي التي تحرر الإنسان من العقيدة الجبرية التي كانت سائدة في تاريخه الماضي. ومن هنا أفصح كوكس بأن التعددية والتسامح هما وليدا العلمنة، كما جعل من الكتاب المقدس مصدرا أساسيا لنظرية العلمنة، فهو يريد أن يعطي العلمنة صفة الشرعية، ويجب أن تبنى هذه الشرعية على أسس من الكتاب المقدس. وفي رأيه أن الإنسان حر في أن يتدين بما يقتنع به ويعيش وفق تعاليمه مثل الذهاب إلى الكنائس أو المعابد، بشرط أن يتم ذلك بشكل فردي شخصي غير جماعي. أما الأمور الجماعية فلا بد أن تخضع إلى نظام أوسع، وهو النظام العلماني بطبيعة الحال. وهذه العلمنة من وجهة نظره هي التي ستضمن للإنسان هذا التعايش السلمي. في هذا السياق لا بد لنا من القول إن مفهوم حيادية الفكرة الليبرالية تجاه الدين تستحضر أساسا الدين المسيحي، فدعوى أن الليبرالية محايدة تجاه الأديان تنطلق أساسا من النمط الغربي والدين المسيحي الذي يغيب فيه الجانب التشريعي، لكن الليبرالية ليست حيادية تجاه دين ذو تشريع، لأنها تسلبه هذا الحق لصالح العلمانية. وانظروا إن شئتم في كتاب دين الليبرالية للباحثة البريطانية سيسيل لابورد أستاذة النظرية السياسية بجامعة أكسفورد. كانت هذه مقدمة عن مفهوم التعددية الدينية وعرضا للاتجاه الأول فيها، وسنتابع الحديث عن بقية الاتجاهات في حلقات قادمة بعون الله.